صار النت، محتاجين شيء بعد؟ عليكم العباس، بس ثاني، بس ثاني. يا هذا ابو التريلا قطع ال wire. بعد خلينا نروح، هذا اللي احنا جايين عليكم على مود النت. اسكت ولك، عيب خزيتنا. خلصنا من wire السحب، لا طلع عنا هسه wire النت، كل يوم مقطوع. طبعا ينقطع النت، غير خلوا عينهم لبالي. تقصدين عيني ست فاطمة، منو ذولا لبالك؟ ما يحتاج احكي، تعرف نفسها البومة. الله يصبرني على هاي ام لسان. ابشركم عيني اجا النت. لعد يلا عيني طلعون المسلسل مال الكريستال، كلش حلوة. لا عيني ما علي، انا اريد ابوس. غير تفتقر شيرين عبد الوهاب. لا بابا، طلعونا خطب دينية خلينا نستفاد. احنا راح نروح نسمع خطب دينية، مو حد يجي ورانا. يلا بولينا يلا. يلا عيني تمشي، خلينا نروح وياهم، هم نسمع خطب بلكي نستفاد. يا عزف عيني، دول ايش يسوون؟ A few moments later. تقول طلعني ونسني وديني للزوراء، مليت من قعدة البيت والشغل. خبصتيني يا معودة، يلا قوم بدلي وسوي لنا اكل عم نتغدى هناك. يبو منو هسه اجانا؟ اريد اطلع ما علي. صبري يا مرة، نشوف منو. منو اجانا ايهم؟ اهلي اهلي. ما علي ايهم، تطلعني يعني تطلعني، حتى لو يجون ويانا. ما يخالف، هسه انا اقول لهم ناخذهم ويانا. يلا عيني، شفت الصبون الغدا، ترى جوعانين. هسه وصلنا، خلينا ناخذ نفسنا. سودة علي يا ايهم، هو انت من زواجك لحد الان دائما جوعان. لا والله، ايش تقصدين عيني؟ ترى عيني حتى من يمكم معصعص، وشوفي هسه كرشه شلونه. تعرفي يا معودات، ترى احنا طالعين نتونس. شنو هاي اكلك؟ ولا طيب، طبعا وين توصل لك الامي؟ بعد ايش عيني؟ ورا ما مسحتي المواعين؟ ها حجي، شكلك حنيت ليلى الشباب. هسه غير يقعد راح الحجي، ما يجوز من سوالفه، اويلي. لا عمي، ويا غيرنا يضحكون ولا عبالك هم. حقك ايهوم تباوع، ترى الشرع محلل 4. اقول لك ايهوم، شنو هذا الصوت؟ يقولون الاسد يمكن انهزم. اي بلكي تجي ياكل اختك. اعطوني الاسد بسرعة، خليني اروح الزم الحبل واجيكم. شنو؟ نسيت، اعطوني الحبل بسرعة، خليني اروح الزم الاسد واليوم نسويه على الغداء. غير يستقر ابو شاهين، تقول يا عيني وانت اصلا من الفوق قمت ما تعرف تحكي. لا عيني، ايهم كل يوم ياكل اسد. غير يستقرون بيت ابو فخري، شلون اني بيهومي واخته؟ عزل عزاني، ركضوا اجا الاسد. ايهومي اني حابقى يمكم كم يوم لان طالنا عطلة. اهو هسه هاي هم راح تجي يمنا الذبانة. هلا بيك خيتي، كل الهلا. حبيبي ايهومي، هذا بيتك، شو وقت ما اريد اجي اجي. هلو حبيبتي لينا، شلونك؟ مشتاقة لكم، قلت اجي اشوفكم. هلا عيني، هلا بيك. الله، شنو هالجمال، شنو هالترتيب، هاي صاير فيك؟ بعد نزهريات تخبط. الله يما ايهم، هاي ما راح تخلي عندنا شي وتروح. يا بنتي شكو تقولي تفضلي؟ بعد شلون اطردها قادم؟ يلا نسلك شوي وتروح. والله اني من قعدت يمنا كلش حبيتكم بصراحة، واتمنى يوميا اجي يمكم. هلا خالة، شلونك؟ هاي منو هاي البنية الحلوة؟ صدق الله. يا ستار يا ربي، عينها بالمكان. عيني انا حروح بيتنا احسن لي. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا ب like واشتراك وتفعيل زر الجرس مع ذكر رأيكم في التعليقات.